السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل الخلق سيدنا محمد. أهلا بيكم في قناة وصفات لولا. إن شاء الله النهاردة هنعمل فطاير الأفران، هنعملها أحلى وأنضف بكتير. وهنعمل أصابع العجوة بتاعة الأفران. وهنقول الأول المقادير. بسم الله. أنا جايبة هنا كيلو من الدقيق نخلته كويس جدا، وثلاث معالق لبن بودر، وكيس فانيليا، وكيس خميرة، وكيس بيكنج باودر. وهجيب هنا 3 معالق كبار من السكر، وكوبايه سمنه سايحه، وكوبايه زيت. وهنعجن هنا معانا بميه دافيه. وطبعا اكيد هنحط ذره ملح، شويه ملح صغيرين كده. اول حاجه هنعملها، طبعا احنا الدقيق ده نخليه كويس جدا قبل ما نشتغل فيه عشان نضمن نتيجه كويسه باذن الله. هنضيف بقى كل المواد الجافه عندي على الدقيق: البيكنج باودر، والفانيليا، والخميره، والسكر. كل المكونات الجافة هنضيفها على الدقيق معانا. وطبعا شوية الملح اللي حطيتهم هما مش باينين، مش ظاهرين في الفيديو، بس انا حطيتهم، كان الفيديو قطع وكده وانا كملت فحطيت شوية الملح. هنقلب المواد الجافة كلها مع بعض زي ما انتم شايفين كده. وبعدين بنضيف مع السوائل، السمنة والزيت. هنقلبهم كويس مع الدقيق وباقي المكونات كلها لغاية ما يبقى زي حبات الرمل كده. قلبناهم في بعض كويس جدا، وبعدين هنبتدي نعجن بالميه. انا بس سرعت الفيديو شويه عشان ما يبقاش طويل. ما اقدرش اقولك على مقدار الميه حسب نوعيه الدقيق. انا معايا كيلو دقيق هنا، خد معايا تقريبا كوبايه وربع او كوبايه ونص تقريبا من الميه. في نوعيه دقيق بتاخد اكتر او اقل حسب نوعيه الدقيق اللي بتستخدميها. هعجن كويس بالميه لحد ما العجينه تلم معايا كده، وتبقى معايا البوله فاضيه تماما ما فيهاش اي رواسب بالشكل ده كده. وبعدين هنغطي العجينة ونسيبها تخمر شوية، تقريبا نص ساعة أو ساعة إلا ربع. وهنجيب المفرش السيليكون بتاعنا عشان نقطع عليه. نشوف هنعمل. احنا طبعا العجينة معانا، أنا عاملة كيلو من الدقيق، هنقسمها نصين. نص كيلو هعمله أصابع العجوة، والنص كيلو التاني هنحشيه قرفة وسكر. هنقطع العجينة معايا هنا لست كور تقريبا. هما دول 5، بس انا يعني هنقص منهم، هخليهم 6 كور علشان انا عامله 6 اصابع من العجوه عشان نحشيهم عجوه. عايزه اقول لكم ان المقادير دي مظبوطه على الشعره زي ما بيقولوا. العجينه كانت تحفه، والشكل النهائي حلو قوي للاصابع العجوه والفطاير بتاعتي. هنفرد قطعه العجين كده. وانا العجوه دي جايبه نص كيلو عجوه، وحطيت عليه معلقتين سمنه سايحه، وقلبتهم في بعض جدا لحد ما السمنه اختلطت بالعجوه، وعملتهم صوابع زي ما انتم شايفين كده. وهنفرد العجين ونحط فيه صابع العجوه، ونقعد نلف فيه كده ونبرم فيه لحد ما نخليه رفيع على قد ما نقدر. لو عايزاه ارفع من كده تمام، حسب ما ايدك تقدر ترفعي العجينه معاكي والاصابع العجوه معاكي. هنجيب بقى الصاج، نكون دهنينه ماده دهنيه، اي ماده دهنيه، او لو مفيش، لو مش عايز تدهنيه هنحط ورق زبده. وهنكمل باقي الاصابع بتاعتنا وهنحطها في الصاج بتاعنا. على فكره عايزه اقول لك حاجه، ان كيلو دي عمل معايا كميه بسم الله ما شاء الله حلوه جدا. يعني اتمنى بجد ان انتوا تجربوا الوصفه وتعجبكم باذن الله. لان عشان تروحي تجيبي دلوقتي كيلو اصابع العجوه دي، او كيلو فطاير، او اي حاجه من الفرن، انت عارفه طبعا الحاجه غاليه. فاحنا بنحاول نعمل كل حاجه في البيت، نوفر شويه. لان الحاجه زي ما انتوا عارفين ربنا يتولانا برحمته يا رب. زي ما انتوا شايفين كده عملنا 6 صوابع طويله كده من العجوه، وبعدين بنرصهم في الصاج وبنقطعهم بقى. لو ما عندكيش القطاعه دي بالسكينه عادي، باي حاجه المتاح عندك هتقطعي الصوابع العجوه. وهنسيبها تختمر تاني. بعد ما نقطعها هنرش عليها شويه سمسم، وهنسيبها تختمر تاني. دول اصابع العجوه دي اللي في ناس بتعشق
المسكرات يعني، لان كميه العجوه فيها بتبقى كتيره شويه عن باقي المعجنات. فدي للناس اللي بيعشقوا التمر او العجوه، هيحبوها جدا. زي ما انتم شايفين كده قطعنا باقي الصوابع، وهنرش السمسم زي ما اتفقنا. عايزه اقول لكم ان احنا عجناها في اقل من 5 دقايق، ما خدتش وقت خالص. العجينه كانت سهله جدا في عجنها، وحتى رغم ان احنا في الشتاء، عشان انا عجنت بميه دافيه فما شاء الله خبرت بسرعه، ما خدتش وقت معايا. لان انا لما بعجن طول ما انا في الشتاء لازم تبقى الميه دافيه. ممكن في الصيف بتبقى الميه من الحنفيه، لان في الصيف في الجو الحر قوي بتبقى الميه نازله من الحنفيه اكنها دافيه. ودلوقتي هنجيب باقي العجينه نشتغل فيها، نعمل الفطاير الصغيره اللي هي بالقرفه والسكر. هنكورها كور صغيره كده العجينه بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. على قد ما تقدري خلي ايدك ميزان، بحيث تكون كل الكرات او الفطاير تبقى قد بعض. مش لازم تجيبي ميزان توزني عليه، انت بالنظر كده بالشكل تحاولي تخليهم قد بعض. وبعدين هنحضر معانا هنا الحشوه. انا هجيب هنا طبق احط فيه معلقتين دقيق ومعلقه قرفه. هنعاير بالمعلقه اللي هي بتاعت الرز بتاعتنا، معلقتين دقيق ومعلقه قرفه و3 معالق سكر، وهنقلبهم في بعض. ايه لازم الدقيق هنا؟ بيخلي الفطيره من جوه مفرغه، ما بتبقاش معجنه. وفي نفس الوقت بيقلل شويه حده ان يبقى القرفه، بتبقى القرفه فاقعه قوي في الفطاير، فلا دي بتخلي القرفه حلوه مظبوطه في الفطيره، ما تبقاش كتيره قوي. زي ما انتم شايفين كده. بجيب قطعه وبططها شويه كده واحط فيها الحشوه واقفلها، وبرصها في الصاج معايا او الصينيه بتاعتنا. سهله جدا. وانا عملت الفطاير دي اكتر من مره، بس انا صورت المره. زي ما انتم شايفين كده، انا زي ما بقول لكم انا صورت المره دي علشان احنا قربنا خلاص على المدارس، فاحنا عايزين حاجات تساعد الولاد. لان الولاد زي ما انتم عارفين، لا النهارده مش عايزين جبنه، لا مش عايزين حلاوه، بيزهقوا من السندوتشات بسرعه. فاحنا هنعمل لهم الفطاير دي في البيت، علشان لما يزهقوا من السندوتشات يلاقوا حاجه بديله ياكلوها في المدارس، وفي نفس الوقت تبقي عاملاها في البيت ونضيفه. زي ما انتم شايفين سهله جدا وما خدتش وقت معايا خالص. طبعا عايزه اقول لكم ان الفيديو ده كنت مصوراه في الشتاء وما نزلتوش، بس انا قلت انزله الفتره دي لسبب عشان دخول المدارس ونلاقي حاجه سهله، وفي نفس الوقت انتوا عارفين الاسعار كل يوم في زياده. عشان كده قلت انزل الفيديو ده بطريقه العجن دي وبطريقه الحشو، لانها بجد ممتازه. زي ما انتم شايفين صوابع العجوه تحفه، والاقراص الصغيره اللي هي بالقرفه والسكر جميله جدا وهتنجز معاكي في الوقت. وعايزه اقول لك بصي بقى، لما تيجي تقسمي صوابع العجوه هتلاقيها هشه من جوه وتحفه. حلوه قوي. العجينه دي كانت مظبوطه جدا، من اكتر يعني انا صورت اكتر من مره المخبوزات، بس دي من اكتر المرات اللي حبيت فيها ريحه العجينه وملمسها. ولما قسمت القرصه من جوه كانت حلوه قوي، هشه ومفرغه كده وحلوه قوي.